السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. هلي ومية هلي بكل متابعيني من كافة انحاء العالم. حبايب، اليوم حبيت اسوي شوربة، وهاي مثل ما شفتوا بالبداية 4 استكاين، استكانة الا ربع تمن، واستكانة عدس، واستكانة ماش، واستكانة حمص مجروش، واستكانة لوبة حمرة. طبعا بكيفك حسب الطلب، يعني حسب اللي عندك الموجود بالبيت. أنا بالنسبة لي عندي حمرة وبيضة، بس حبيت أحط الحمرة، أحبها يعني شكلها بالشوربة. وهاي حبايب هسه أغسله قدامكم وأخليه بجدر الضغط، بس أخليه العلب مال الدارسيني، هاي هو كل شي ماكو. والنوب تشوفون الطريقة خطوة بخطوة. هاي هي حبايب. حلو أم البيت معدلة وتدبر وتشوفين تسوي أكل وتشوفين مثل الحمامة بالبيت، نوب تعدل هذا ونوب تسوي هذا. هم حلو الأم جامدة، الأم حلو بالبيت، هي الكل بالكل. هاي وحدة. الثانية مو كل شيء مشترى، مثل إجا العشاء شنو اللي عندي أسوي؟ ترى حبايب واحد هم شوية يدير باله، الدخلة محدود والمصرفة قليل والراتبة قليل مثل ما تقولين إمكانيته ما تساعد. هاي وحدة. ولا نريد نقول كلش هو ما جارية بإيده، هم أنا بنفسي أجدد بنفسي، أشتري لي غسالة حلوة وكبيرة تغسل فرش، بنفسي أفرش البيت، بنفسي أرتب، هذا كله بنفسي. فشنو أحب كون دائما أنا عندي رصيد، ما أريد أخلي دائما محتاجة وتذبين ماي وجهش قدام اللي يسوى والما يسوى. وأكو بيها ناس حبايب حتى لو عندها ما تسهل عليك ولا تطيك، حتى لو أقاربك وترحيلهم وتردين من عندهم فد شي يقضونه إلك ما يقضونه. فأنا ليش أنزل ماي وجهي وأنزل قيمتي وأنا هاي بيتي كل شي أقدر أسوي؟ شو ما شاء الله البيت متروس بقوليات وتشوفين يعني الحمد لله والشكر. حتى الخضروات هالأيام رخيصة والحمد لله والشكر. انت تبقين معدلة وأم البيت ومرتبة، لأن انت خرجتي أجيال، انت الأم مدرسة، لازم بكل شي هي تعلم. لا أنا أقول مو مدرسة، أقول جامعة، جامعة كاملة، يعني تحتوي على كل المعلومات، فتصير الأم معدلة. شوفين هسه هذا الحمص الناس ضايجة من عنده، شنو قيمته؟ الربع دينار، تبيعه بربع دينار. أخليه بالكاونتر وإلى عازته، أسوي يوم حمص بطحينة، يوم عروق، أسوي مرقة. هسه اليوم أنا سويت خلطت شوربة، والله العظيم ما أقلكم شنو طعمها، طعمها يخبل يخبل يخبل، يعني فتضاف لها طعم خاص، وكلها عناصر مفيدة وحلوة وصحية، ولها يعني فوائد عجيبة. دخلي على البقوليات وشوفي شنو فوائدها. فأنا ليش أحرم نفسي؟ كله أريد أشتري وكله دهن وكله مرض وكله تعب، والنوبة أتمرض وأروح للطبيب، أو زايد الدهون، أو عندي ضغط، أو عندي سكر. بالمعقول، أكلي بالمعقول. ليش أتمرض وأظل أداوي بروحي؟ والطبيب تشوفين ترحين وتذبين فلوس وما تصيرين زينة. خب أنا من البداية أقلل أكلي. هسه أريد من الله ومن عندكم كل وحدة تسوي باليوم أسبوع.